Bismillah wa salatu wa salam ala rasoulillah. Alors bonjour mes chers candidats, ravi de vous retrouver dans cette vidéo dans laquelle nous allons apprendre ensemble comment produire un texte ou bien comment réussir une production écrite des trois projets. يعني راح نشوفوا حنايا progressivement les trois projets, les séquences et tout. Bon, les séquences pour le premier projet, la première séquence puisque ما كانش différence بزاف. C'est pour ça j'ai fait ce léger retard parce que le travail m'a pris un peu de temps. Il est un peu complexe, il demande beaucoup de... Alors j'ai bossé pour faire ce travail avec les traductions et tout. يسمى سيت باش ندير العربية الفرنسي هكذا باش تقدروا تتعلموا أكثر. وجي essayé de faire ma comment dirais-je un nouveau travail qui est un peu distinguable, qui est particulier, qui est plus facile, plus pratique, qui facilite la tâche à l'élève de produire un texte ou de produire un paragraphe. Je vais vous garantir اللي هيتبع معايا حتى الأخير ولا راح يدير texte facilement بدون أي صعوبات وراح يدي عليها علامة إن شاء الله بإذن الله علامة جيدة. راح نبداو حنايا بيان سور راح نبداو بلا برودكسيون دان تكست هيستوريك. راح نبداو بالاكسبليكاتيف ولا الانفورماتيف. هما ما ظنيتش يدير لكم اكسبليكاتيف مي ما نعرف. عندنا هذا لو تكست فيه الانترودكسيون لو ديفلوبمون اي لا كونكلوزيون. راح نشوفوا لا بروميير كاز راح نشوفوا فيها راح نهضروا على ان ايفينمون ولا على ان تام ولا وراح نتوما تحكيوا عليه. الوغ راح تبداو تحكيو على هذا ليفينمون. راح نعطي لكم باغ اكزومبل راح تبداو بلا دات دو ليفينمون. باغ اكزومبل 1er novembre c'est un événement qui a marqué l'histoire d'un pays de l'Algérie, de la France, de l'Égypte. اي ايفينمون يعطوه لكم لو كان تعرف عليه غير شويه تاع لي انفورماسيون tu peux utiliser هذه لا فراز ستاندار اي ستاندار هكذا تقدر تستعملها في اي ايفينمون وتتسلك راسك. لو ترافاي هذا il a été demandé par une élève وانايا والله غير نسيت اسمها وانا نحب نسيتي لي نو باش كي نقول لكم انا راني نحكم في وقتي راني نلبي في كل الرغبات تاعكم واي حاجه تحتاجوها تحطوها لي في الكومونتير. ونحب بزاف لي كومونتير تاعكم باسكو يشجعوني ومام كي تطلبوا مني حوايج صوف هذه تاع يقولوا لي علقينا هذو. انا شويه مانيش اورغانيزي في الخدمه تاعي ما نقدرش نعلق هذا الخدمه هذه كنا شويه مسقمه شويه نعلقها مي شويه مخربشايتو ما نحبش نديرها. الوغ هنايا شوفوا هنايا هذا قلنا هذا نعلقهم لكم هذو تاع لا برودكسيون écrite نعلقهم. Donc la date de l'événement c'est un événement qui a marqué l'histoire d'un pays. هو حدث ميز تاريخ. c'est une manifestation pacifique sanglante violente. هذا كي نكونوا نهضروا على مظاهره بصح انا نقدر نعلقكم هذو مي والله غير لازم تقعدوا تشوفوا باسكو ماشي برك ورقه وشوفي ويلا لازم تشوفوا كيفاش تستعملوا سينو ما كي شغل الدواء ونعطي لكم الدواء وما تشوفوش كيفاش تستعملوه تقدروا تغلطوا ولا ما يعطيلكمش نفس النتيجه اللي راكم حابينها. بون ما نحبش نكثر في الدرس تاعي بزاف. دونك سي اون مانيفيستاسيون باسيفيك سونغلونت فيولونت هذه هي مظاهره سلميه ولا دمويه ولا هذه عنيفه. هاي وراهي باش تبان مليح عنيفه فيها العنف. يقدر يكون هذا سي ان سوليفمون ارمي كونتر باغ اكزومبل كونتر الجيري ولا ها وراه نهوض عسكري ضد الجزائر ولا هاني درت هنايا ان بي ولا ان بوفوار ولا ان بوفوار إليجيتيم حكومه غير شرعيه ايتابلي نزيدوا لها الاو. لا ما انا ما نقول لكم ما نحبش نعلق باسكو ننسى حوايج. ايتابلي بار un colonisateur تقدر établi par les Français ou établi par le deuxième étape. Les Algériens ont décidé de faire plusieurs attentats ونحطوا la date تاعنا
جزائريون قرروا عمل الكثير من الهجوم وتحطوا لا دات هذيك، ولا ديروا دي زالجيريان ont décidé de revendiquer leur droit d'être libre et indépendant. يعني الجزائريين عولوا باش يقرروا باش يطالبوا بحقهم بالاستقلال. هنا ils veulent se révolter contre le colonisateur français، يعني هم حابين يثورون ضد الاستعمار الفرنسي. Les attaques étaient surtout concentrées principalement dans la région de وتحطوا la région هذيك، يعني الهجوم كان مركز يعني بصورة خاصة في المنطقة هذيك، وتكتبوا هذيك المنطقة هذه في الديفلوبمون، هذا في الوسط. عندنا pour vivre راهي pour vivre en paix، لكي يعيشوا للحياة بسلام. pour revendiquer leur indépendance، يعني للمطالبة بالاستقلال. يعني برك باش نشير برك هنا كنت ندير انا دي زيكسبرسيون برك ولا دي مو، مي دركا لقيت بلي تلميذ انكابابل باش يستعملهم، سي بوركوا انا سييت نديرهم دي فراز ودي باراغراف وتحطوا طول وتحفظوا الباراغراف اللي يساعدكم وتحطوه. بون هنايا نزيدو لا كونكلوزيون، راح نهضروا بيان سور على النتائج ولا راح نهضروا على دونك سيت ريفولوسيون اشميني لاجيري فيغ لانديبوندونس. هذه كنتيجه هذه الثوره نقلت الجزائر للاستقلال. Cette émeute est finie par la mort de plusieurs personnes. كونوا نهضروا على واسمو على مانيفيستاسيون، نقولوا cette émeute يعني هذه المظاهره ولا هذا الشغب هذا اي فيني، هما اللي قالوا بلي شغب، حنا كان مظاهره سلميه هما داروه بلي شغب. cette émeute est finie par la mort de plusieurs personnes، يعني هذا الشغب انتهى بموت الكثير. لو بيلون هاهو لو بيلون هو الحصيله بلوس دو وتحطوا شحال من واحد مات 45000 مور بيان سور كي تكون عندنا مانيفيستاسيون تاع 8 ماي. اي دي ديغا ماتيريال راح نشوفوا اذا كاين دي ديغا ماتيريال تحطوا. راح نكتبوا هنا اون اوتي لا في ا بلوزيور الجيريان، نزعوا الحياه للكثير من الجزائريين يعني قتلوهم. عندنا لا غير دو l'Algérie n'est pas un livre trié et stocké، تقدر تكون نتيجة هذه تحفظوها وتكتبوها مليح bien sûr. n'est pas un livre trié et stocké dans les archives، elle est notre fierté et notre honneur qui a été écrit par le sang des Algériens الذي كان هو هذا الحرب الجزائرية ليست مجرد كتاب مخزن في الارشيف، ولكن هو فخرنا وشرفنا الذي كان مكتوبا بدم الجزائريين. هذه تقدروا تحطوها مع الآخر. Cette guerre a coûté cher aux Algériens، les plaies resteront toujours ouvertes، يعني الجرح ما زالوا. احنا كيفاش نبداو؟ راح نبداو بيان سور نهزو ليكسبريسيون اللي تعجبنا في المقدمه قبل. راح نشوفوا هنايا لا دات تاعنا واش هو، راح نكتبوا هنايا لو 1 نوفمبر هكذا 1 نوفمبر. باردون ستيلو ماهوش مليح، نعاود الورقه واحده اخرى نقلبها. باغ اكزومبل راح نشد هذه ليكسبريسيون هذه هاهي، نبدا نكتب لو 1 نوفمبر هاهو لو 1er novembre 1954. واش صرا؟ سي ان ليفينمون. ها راه نكتب هذه كي ا ماركي ليستوار دو l'Algérie، نكتب هذه ونعاود نولي. ومن بعد راح نكتبوا بون احنا نقولوا باللي لو 1 نوفمبر سي ان ايفينمون، يعني حدث اللي يميز تاريخ نتاع الجزائر. ها راهي لا دات هذه نكتبوها. ومن بعد سي ان ايفينمون كي ماركي ليستوار دو l'Algérie. هو سي اون مانيفيستاسيون؟ نو ماهيش مانيفيستاسيون. اسكو سي ان سوليفمون؟ وي سي ان سوليفمون، لكن ما هو لا سوليفمون لا مانيفيستاسيون ديروا سي هكذا. المهم هنايا ما نقدرش نضمن لكم، يسمى بزاف حوايج تقدروا ديروا برك هذا ما كان، حطوا غير الاولى هذيك. انا نقدر نزيد هذه سي ان سوليفمون ارمي كونتر باغ اكزومبل ان بوفوار
et légitime établi par le colonisateur français. ونحطها عادي. دونك انا نكتب برك لي ديبي دو باراغراف باش ما نكثروش بزاف، ومن بعد راني كي نخلص نحطها لكم تشوفوها ونزيد نديرها لكم في الكوميونيتي. الوغ راح نديرو سي ان سوليفمون. نكملو سي ان سوليفمون. C'est un soulèvement armé, donc contre un pouvoir illégitime. contre أنا هزيت كيما راني باسكو وجدتهم لكم. un pouvoir illégitime établi يعني مؤسس ولا خلق ولا établi par le colonisateur français. par le colonisateur français. بون انا دوك من الجاي نكتب لكم غير لي ديبي دو باراغراف ومن بعد نتوما تكملوا. دونك من بعد راح نبداو ندخلوا فوق في المقدمه في الديفلوبمون. راح نديرو بيان سور تبداو تهضروا اون ديتاي على ليفينمون. راح نخيروا حاجه من هذو باغ اكزومبل دي زالجيريان. نقدروا كيما حنايا قرينا ديجا في هذاك التكست تاع 1 نوفمبر شفاو شويه. كاين بن بولعيد، كاين شياني، هذوك تقدروا تحطوهم. ولا دير لا ما تعرفوش حتى واحد نسيتو اكتبوا برك هذه الاولى. هاهي دي زالجيريان حتى وين حتى bon les Algériens ont décidé de faire plusieurs attentats. نقدروا نحطوا لا دات كوم نقدروا ما نحطوش نورمال. نديروا باغ اكزومبل دون لا نوي باغ اكزومبل اون ديفيرون بوين دو تيريتوار. ولا نتوما ما تقدروش ما عندكمش لي مويان ولا ديروا برك دي زالجيريان اون ديسيدي دو فير بليزيور اتونتا لا في ليله لا في تاع 1 نوفمبر. ولا لا توسان لا في دو لا توسان. خير رانا عرفناها بلي لا توسان هي لو 1 نوفمبر. وتحطوا وتكملوا هذه حتى لهنا ومن بعد تقولوا صافي نخلصوا حتى وين حتى لهنا لا في دي زالجيريان اون ديسيدي حتى لا في. ومن بعد راح نزيدو نقراو هذو. ils veulent se révolter contre le colonisateur français. نقدروا نزيدو هذه. ومن بعد les attaques étaient surtout concentrées principalement dans la région de نقدروا نزيدو نديرو هذه pour revendiquer leur indépendance. باش يطالبوا بالاستقلال تاعهم. انا نكتب هذو ونعاود نزيد نهضر لكم برك على لا كونكلوزيون ونكتب كلش ونجي. بون هنايا نزيدو نروحو نهضروا على لا كونكلوزيون تاعنا تكون فيها نتيجه تكون فيها. الوغ نشوفوا هنايا cette révolution a acheminé l'Algérie vers l'indépendance. صحيحه. ما هضرناش على ليموت. البيلون ما هضرناش عليه. ما هضرناش حنا على النتائج تاع هذا الوسمو. ما كانش فيها اموات ولا اخر صافي ما نهضروش عليها. نقدروا نقولوا نقدروا نديروا هذه باغ اكزومبل لا غير دو l'Algérie n'est pas un livre. بون قبل ما نديروا هذه نديروا باك cette révolution a acheminé l'Algérie vers l'indépendance. نديروا باغ اكزومبل cette guerre راهي je sais pas. هنا المهم نقدروا نديروا هذه برك. La guerre de l'Algérie n'est pas un livre trié et stocké dans les archives. Elle est notre fierté et notre honneur qui a été écrit حتى الآخر. نكتب أنا كلش ونعاود نجي. كما قلنا درت هذه لا فراز. هاي درت بلي cette révolution انا بدلتها برك ce bouleversement يعني هذا الانقلاب ولا cette révolution a acheminé l'Algérie vers l'indépendance. ومن بعد درت هنايا بلي cette guerre a coûté cher aux Algériens. ces plaies resteront toujours ouvertes. ومن بعد قلت بلي elle n'est pas un simple. راهي باسكو كي ندير انا لا فيديو ما نشوفش مليح كيما نتوما. دونك والله بعد قلت cette guerre elle n'est pas un livre trié et stocké dans les archives. Elle est notre fierté et notre honneur
qui a été écrit par le sang des Algériens. Qui a été écrit par le sang des Algériens. هذا هو تديو عليه ان شاء الله علامه هايله. خير ما تحفظوا هذيك الحفيظ هذاك ماهوش par le sang des Algériens. شوفوا الجيريان جماعه، شوفوا كي يكونوا اشخاص ديرهم ا ماجيسكولا، كي يكون باغ اكزومبل لو بوبل الجيريان هنا ديروا لها لو او الا ماهوش دي الجيريان، هذو الجزائريين يعني. هنا سي شوفوا هنا الا درتوها بالطريقه هذه وما درتوش الاخطاء وحفظتوا بهذه الطريقه، ما ديروش هذيك تاع حفظ كوبي كولي، ديروا هكذا انتيليجامون بهذه الطريقه ولا غتديو اون تري بون نوت. انا نخليكم ان شاء الله، ما طولتش عليكم بزاف، ولا طولت عليكم سمحوا لي بزاف ونخليكم ونقول لكم سلام.